السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، واحد المعلومة وصلتني البارح ونسيت ما بارطاجيتهاش معكم. هي كاين واحد الإعصار في أمريكا الجنوبية اللي ضرب أو جنوب المكسيك اللي ضرب كوستاريكا ونيكاراغو. وهذا الإعصار هذا اللي تصنف فقط للمعلومة فقط، هذا الإعصار تصنف إعصار من الدرجة الرابعة. والمعلومات كتقول لك إلا طلع للشمال لغواتيمالا غادي يولي إعصار من الدرجة الخامسة. أما إلا اتجه مباشرة للمحيط هنا غيفقد القوة ديالو وغادي يختفي هذا الإعصار هذا اللي تصنف من الدرجة الرابعة حاليا. هذا الإعصار الاسم ديالو لوطا. فقط الإخوان بغيت نوضح واحد المعلومة، يعني هاد المعلومات هاد الشيء هذا اللي تنديرو، هاد الفيديوهات والتوقعات اللي كنديرو راه ما تنربحو منهم والو. الدليل هو هذا الإخوان ديال القناة ديالي، ها هي ديال القناة ديالي الإخوان، راه ما تنستافدو والو من هاد les vidéos هادو. هانتوما الشهور الإخوان، يعني راه ما تنستافدو والو، فقط كنستافد أنني ننشر ونبارطاجي المعلومة مع الناس. فكون في توقعات جداد وفيديو جديد، دمتم في أمان الله ورعايته.